مرحبا وكيف الحال؟ ليش ما عم بتمارس عادة الصيام المتقطع؟ يوم عن يوم عم بيزداد عدد الناس اللي بيلتزموا في عادة الصيام المتقطع، وهذه صارت صفة وميزة من صفات الأشخاص الأصحاء في هذا الكوكب. عادة بتقلل مقاومة الأنسولين وبتشفي السكري، بتنزل الميزان. هدول الأشخاص عادة بتميزوا بأن أوزانهم ممتازة ورشيقة. عم بيزداد عدد الناس اللي بيدخلوا منهم وبيجربوا عادة الصيام الطويل. والصيام الطويل عم نحكي عن صيام أكثر من 24 ساعة، بيمتد عادة من 36 ساعة، 48 ساعة و72 ساعة كمان. إذا بدكم تشوفوا قديش جاوبوا في الاستبيان الناس اللي بيعملوا الصيام المتقطع، لقينا إنه 20% من الناس جربوا على الأقل في حياتهم يصوموا 48 ساعة، و9% منهم وصلوا ل 72 ساعة. السؤال هون، ليش هدول الأشخاص اللي بيصوموا الصيام الطويل بيصوموه، وليش لما يصوموه بيحرصوا إنهم يكرروه؟ هذا الصيام بيعمل على تقليل مقاومة الأنسولين، بيكسر الميزان، بيقلل الالتهابات، بيحافظ الجسم وبيقي من الجلطات والسكتات الدماغية. كل هذه الفوائد موجودة بهذا النوع من الصيام اللي بيرفع المناعة. في بداية حلقتنا لليوم اكتب لي بالتعليقات قديش أطول فترة زمنية عملتها في صيامك، وقديش كانت المدة، وعلى إيش أفطرت. اكتب لي في التعليقات وخلينا نتناقش مع بعض في السبب اللي يخليك لأنك تصوم صيام طبي طويل بيمتد أكثر من 24 ساعة. في بداية حلقتنا اليوم اللي حتكون عن ماذا سيحدث في الجسم عند الصيام ل 72 ساعة، أكيد جيب في بداية الحلقة ورقة وقلم وفنجان قهوة، خلينا نسجل كل التفاصيل وراجعين بعد الفاصل. تبدأ قصتنا من محمود اللي أكل وجبته ونهاها الساعة 8. عند الساعة 8 كان ماكل وجبة غنية فيها عبارة عن طعام مكون من اللحوم ودهونها بالإضافة للنشويات. الساعة 8 خلص أكله وبلش بعملية الصيام اللي هو نواها تمتد ل 72 ساعة، يعني 3 أيام. في ال4 ساعات الأولى ما حيصير إشي عليه، لأنه بالنهاية هو أكل وجبته. ومعظم الناس اللي ما بيصوموا عماله بياكل 24 ساعة، يعني كل 3-4 ساعات في عنده وجبة أو سناك، فبحياته ما جرب الصيام إلا برمضان. في خلال ال3 ساعات الأولى بكون الكبد عماله بيخزن السكر اللي أنت أكلته، عم بيخزنه جواته، بالإضافة إنه بيستغل السكر هذا في توليد الطاقة. بعد الساعة الثالثة الكبد بحس إنه بطل في سكر جديد يخزنه، فببدأ الكبد بإعادة إفراز السكر اللي خزنه، فبمد إيده على الجلايكوجين الموجود فيه. جسمك من أوله لآخره في نص كيلو من الجلايكوجين أو 500 جرام من الجلايكوجين، 100 جرام منهم موجودين في الكبد. بالساعة الثالثة ببلش الكبد يطرحهم في الدم لإعادة استغلال السكر المخزن داخله. طبعا ما بيطول هذه الحركة كتير، بنام محمود، وأثناء هو نايم تحديدا الساعة 2 أو بعد الساعة السادسة من بدء الصيام ببلش الكبد يجهز حاله لاحتمالية نفاذ السكر الموجود فيه اللي هو جلايكوجين، وببدأ بتصنيع الجلايكوجين أو تصنيع الجلوكوز من البروتين الموجود في الدم. ايش في بروتين موجود في العضلات تالف او موجود في الدم بشكل عام، او بروتين جوا الكبد، المهم بيستغلوا الكبد لتصنيع سكر جديد بنسميها حركة جلايكونيوجينيسيس. بيستمر هذا الطريقة لإنتاج السكر في الكبد إما من الجلايكوجين المخزن والتصنيع لحتى الساعة 12 من الصيام. عند الساعة 12 من الصيام بيتغير إشي في الجسم، بيكون نزل مستوى الإنسولين لأقل مستوياته، لأنه السكر في الدم بلش ينزل، بلش يستقر. بدل ما السكر عند هذا الشخص 100 بلش يصير 95 90. في هذه اللحظات بينخفض الانسولين وبيرتفع هرمون النمو. هرمون النمو هو افضل هرمون ممكن انت يفرزه جسمك في جسمك. ليه؟ لانه هو الهرمون اللي بيعمل على حرق الدهون، هو هرمون الشباب اللي بيمنع حدوث التجاعيد، هو هرمون اللي بيخلي الجسم يشفي نفسه، هو الهرمون اللي بيعمل عملية بناء البروتين، وبالتالي هذا الهرمون اللي بيحافظ على بناء البروتين عندك بعد التمرين، وبناء العضلات عندك بعد التمرين، وبمنع عملية تدمير العضلات. الساعة 8 الصبح بالتحديد صحي محمود في هذا الوقت صار له صايم 12 ساعة، ولأنه صايم 72 ساعة عمل إشي المفروض كلنا نعمله، نترك وجبة الفطور. هي أسوأ وجبة في تاريخ البشرية. لما أنت بتترك وجبة الفطور وأنت متعشي الساعة 8 معناته أنت صايم 12 ساعة، صيام طويل. ولما تروح على دوامك أنت تركت الساعة 12، الساعة 12 بيكون صار لك 16 ساعة. بتعرف شو يعني صايم 16 ساعة؟ يعني جسمك بدأ يدخل في حالة الالتهام الذاتي للخلايا، بلش جسمك يدخل في حالة الأوثوفوجي. في
في حالة تم اكتشافها في 2016 وانعطى عليها جائزة نوبل لمكتشفها في العلوم، وسببها الصيام المتقطع. هذه العملية بتقوم فيها الخلية بالتهام العضيات المريضة فيها، تحديدا الميتوكوندريا. العصارة الهاضمة اللي فيها بتروح بتبتلع، أو الحويصلات المليانة بالعصارة الهاضمة بتبتلع الميتوكوندريا المريضة وبتقتلها، فالخلية بتستهلك المزيد من الطاقة عشان تبني بدالها. الخلايا المريضة والتعبانة بتعمل على عملية الانتحار الذاتي المبرمج، بنسميها الأبوبتوسيس. هاي الحالة الصحية بتتخلص من البروتينات الضارة في الجسم اللي بتغلق لك شرايينك. هاي الحالة هي اللي بتقلل لك التهاباتك. أما الفترة بين الساعة 18 للساعة 24 جسمك صار مشغول بس بالتنظيف. بتعرف شو بصير في دماغك؟ دماغك يوميا بالليل عمالها خلايا بتتقلص وبتصغر حتى تطلع الجزيئات السامة اللي فيه، اللي بتتراكم من عمليات التفكير اللي بنسميها أميلويدز. هاي الفترة بين ال 18 ل 24 ساعة بتصير جسمك أو دماغك فعال في عملية تنظيف نفسه، الإشي اللي بيخلي الناس اللي بيعملوا الصيام الطويل بيلاحظوا صفاء الذهن، وخصوصا بعد يخلصوا ال 24 ساعة الأولى. عند الساعة ال 24 ساعة الأولى هي ساعة مميزة، مش لأنه انتهى اليوم الأول، لا، لأنه الكبد عندك خلص اللي عليه. الكبد عند الساعة 24 بخلص كل ال 100 جرام من الجلايكوجين المخزنة داخله. يعني الكبد بكل بساطة صار في صفر جلايكوجين، تخزينه من السكر صفر، فصار السكر اللي بينتجه جسمك هو حصرا عن عملية الجلايكونيجينيسيس، يعني البروتين التالف في جسمك من عملية الأوتوفاجي، خلايا البكتيريا والفيروسات والطفيليات اللي عم بيقتلها جسمك. هاي البروتين تبعها عم تتحول لمصدر طاقة إلك في بعد الساعة 24. كبدك بصير وصل 70% من قدرته على تصنيع السكر اللي حتوصل أقصاها عند الساعة 48. كبدك صار في هذه الفترة عماله بجهز حاله لإنتاج الأجسام الكيتونية. بتعرفوا ليه؟ لأنه تركيز الأحماض الدهنية اللي تصنعت من حرق الدهون في خلايا الدهون صار 70% من حدها الأقصى، وبالتالي الكبد هلأ عم بيجي كميات كبيرة من الأحماض الدهنية اللي لما يحرقها بنتج أجسام كيتونية. طبعا بشارة للأشخاص اللي كرشه سابقه 3 متر لقدام وبحط عليه جواله وموبايله، هدول الأشخاص عندهم كبد دهني. هدول الأشخاص هم أكثر ناس بيستفيدوا من الصيام ال 48 ساعة، لأنه على الساعة 24 ببلش الكبد يحرق الدهون الموجودة داخله، وبالتالي ببلش شفاء الكبد الدهني من الصيام الطويل. بيستيقظ محمود في اليوم الثاني الساعة 8، بكون كمل ال 36 ساعة صيام. بتفاجأ انه هو ناسي انه مش ماكل امبارح، نشاطه كما لو كان قبل بيوم، بالعكس نشاطه اقوى. هيكون محمود مو جوعان، بالعكس ما بده ياكل، له الاكل قدامه كأنه بلاستيك. جسمه بلش يدردر بول بطريقة مرعبة، حيروح على الحمام يتبول كتير، الله يكرمكم. هيلاحظ انه الالتهابات عنده في جسمه قلت كتير. اذا عنده ألم في ركبه امبارح هيلاقي الألم مو موجود. إذا عنده نفخة في قولونه ما حيكون موجود، وغالبا إذا عنده إمساك اليوم رغم إنه ما أكل امبارح حيروح على الحمام ويخرج كل ما عنده. ما تستعجل، رح تلاقي إنه ضغطك انخفض، فإذا بتاخذ حبوب ضغط ضروري تقيس الضغط لأنه في احتمال توقفه. من الساعة 38 أو 40 للساعة 48 تبدأ الأجسام الكيتونية تزداد في الجسم. الأجسام الكيتونية غير إنها محفزة لإدرار البول، هي أجسام بتحفز وبتأثر على الجينات، بتخلي جينات الخلايا العصبية تفرز مادة أو مركب بنسميها Brain Derived Neurotrophic Factor أو BDNF. هذا المركب بس يخرج لبرا الخلية العصبية بيعطيها إشارة إنه ابدي بعملية التجدد وإعادة الانقسام والتكاثر. فبالتالي هذا الشخص اللي صايم في اليوم الثاني بدل ما يضيع جهد جسمه على هضم الأكل في اليوم الثاني، بلش يحفز دماغه على بناء خلايا جديدة، بلش يحفز خلاياته العصبية في أطرافه على إعادة التجدد. فإذا عنده خدران في إيديه وإجريه هو بلش يعالج السبب، يعالج الأعصاب التالفة بسبب أيام وسنوات من السكري والتهام الخبز اللي بيرفع السكر في الدم. طبعا عند الساعة 48 صرت أنت صايم يومين كاملين، صار وقت العشاء لليوم الثاني، وإجينا للامتحان الجديد. مش امتحان جوع لأنه هو أصلا فقد الشعور في الجوع لأنه ما تعشى امبارح، فحتى الساعة 8 لو ما عنده ساعة ما رح يعرف إنها إجت، لأنه معدته ما رح تعطيه صوت الجوع ونغزة الجوع، مش زي اليوم اللي قبله.
بكل بساطة لما يوصل ال 48 ساعة وصل عند حاجز جديد، وصل عند الثريش هولد أو القيمة القصوى اللي بيقدر خلالها الكبد يصنع سكر. يعني الكبد كل ساعة ومن وقت ما بلش الصيام صار يصنع سكر، وصل لأقصى كمية إنتاج للسكر من البروتينات اللي جسمه عماله بيأمنها من خلال عضلات ماتت لأنها ضعيفة، وجراثيم وبكتيريا تم القضاء عليها، أو بروتينات تالفة عم تسبح للدم مش عارف يتخلص منها، آن الأوان للتخلص منها. عند بعد النقطة 48 الجسم ببلش يخفض من إنتاج السكر، يعني الكبد على الساعة 50 بيخفض من إنتاج السكر، فبيزداد اعتماد الجسم على الأجسام الكيتونية. الدماغ لما يزداد أكثر اعتماده على الأجسام الكيتونية وتستقر قراءة السكر مع انخفاضها بيزيد التركيز، فبينام هذاك اليوم نوم عميق جدا جدا، على عكس اليوم اللي قبله اللي كان فيه أرق. فعنوان هاي المرحلة نومه بدون أرق. أما على الساعة 66 بصير وقت استيقاظ محمود مرة ثانية. طبعا لو تسأله في اليوم الثالث كيف نشاطك اليوم، بقول لك بحياتي ما حسيت بصفاء ذهن ونشاط قد اليوم. بتقول له أنت كم لك مش ماكل؟ بقول لك أنا صار لي 3 أيام مو ماكل لكن كأنها امبارح. طبعا عند الساعة 70 بعد انتهاء ظاهرة الصباح بكون الشخص هذا في أوطى درجات قراءة السكر عنده موجود منذ خلق، يعني بيكون السكر عنده بين 60 و70 ملي جرام بير ديسيليتر. انخفاض الحاد لقراءات السكر مع ارتفاع العالي للنشاط بيزيد من سرعة الحرق، هذا الشخص بصير يحرق الدهون. وانت عارفين انه قبل ما ينام جسمه بطل يستخدم البروتين، بلش يعتمد بشكل اساسي على الكيتونات وعلى الدهون لإنتاج السكر والكيتونات لإنتاج الطاقة. فبالتالي هذا الشخص بزيد نشاطه وبزداد في مرحلة تنظيف القولون، رغم انه صار له 3 ايام مو ماكل، لكنه حيستغرب لما يروح على الحمام ويعمل اعادة تفريغ وتبرز كمان. يعني جسمه فعليا تخلص قولونه من كل الفضلات المتراكمة من سنوات بسبب الاستمرار في تناول الطعام. واخيرا عند الساعة 8 مساء من اليوم الثالث بكون وصل 72 ساعة، وبالتالي هو بين خيار من اثنين، يا اما يكمل ل 96 ساعة وما فوق، يا اما ينهي صيامه بوجبته اللي محضرة قدامه. طبعا معظم الناس بيروحوا لإنهاء الصيام لأنه لازم يأكل مغذيات حتى ما يفقد المزيد من العضلات. يعني هو خلال فترة ال3 أيام حرق تقريبا بجوز 7500 سعرة كان بيأكلها عادة بيأمنها سعرات، ولكن صار له 3 أيام وماكل، فهو فقد حرفيا كيلو كامل من الدهون الخالصة. فقد برضو كمان شوية بروتين اللي هي حتكون أكبر كمية بروتين أو عضلات بفقدها في أول 3 أيام، بعدين الجسم بيصير يركز على حرق الدهون أكثر وبيقلل من خسارة البروتين التي لا تتوقف حتى مع الصيام الطويل. طبعا هذا الشخص اللي صام 3 أيام مش بس خسر كيلو دهون وخسر سوائل، فهو فعليا خسر 4 كيلو من وزنه اللي توزنه قبل عملية الصيام. اليوم الرابع لما يتوزن حيلاقي انه رجع السوائل، فبكون حاصيلة ما خسر كيلو. ما تفكر انك بصيام 3 أيام حتخسر 10 كيلو من وزنك. اكيد اللي بده يعمل صيام بهذا النوع ما لازم يكون عنده سوء تغذية او تساقط شعر، خصوصا السيدات، لازم يكون صحته منيحة ولازم يحرص على أخذ مكملات، وحتى يضمن لو صحته مش منيحة يكون ماخذ المكملات زي خميرة البيرة، الملح يكون موجودة مع الليمون أو المي اللي بده يشربها، بالإضافة للحديد، الزنك إذا عنده نقص حديد وزنك. المهم هذا النوع من الصيام يفضل لما بتعمله تكون أنت أقل ما فيها داخل في حمية الكيتو، وجربت تصوم 24 ساعة قبل هيك، وجربت 48 ساعة قبل هيك. في نهاية حلقتنا لليوم اكتب لي بالتعليقات ايش أطول فترة عملتها للصيام، واكتب لي كمان ايش كسرت صيامك، وايش كان شعورك، وقديش كانت درجة طاقتك لما صمت. وبنهاية حلقتنا لليوم أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة العلم نشره، فلا تكون من البخلاء. وما تبخل حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس حتى تيجيك أول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وما تبخل علينا بدك تعمل لايك، وبتقدروا تنضموا لعالمنا الرائع على الفيسبوك، عالم سمارس كيتو اند فاستنج بلانيت على الفيسبوك، وبتقدروا تتابعوني على الانستغرام اللي عليه كان كل تفاصيل صيام 72 ساعة والتحدي اللي شمل مئات الأشخاص اللي كانوا يبعتوا لي على الخاص. وأكيد تقدروا تنضموا وتتابعوني على التيك توك والسناب شات. وأهم إشي إنه كل ما في الحلقة من مصادر وما ملخص الحلقة مكتوب كامل على موقعنا www.regime.com. وأكيد بتقدروا تتابعونا على العيادة وتتواصلوا مع العيادة في www.samarasketolife.com. وإذا بدك تعرف معلومات إضافية
عن إيش بيصير بجسمك لما تاكل وجبة واحدة في اليوم لمدة 40 يوم. الفوائد عن جد مرعبة، لأنه كل إشي في جسمك بتغير، والأهم من هيك بعد 40 يوم ما بتقدر ترجع تاكل 24 ساعة، فبتصير فعلا حياتك سعادة وأكلك صحة. فبتقدروا تشوفوا الفيديو هون. بأمان الله، مع السلامة، باي.